اذا كان لك عندي الكلب حاجة شو بتقول له؟ يا سيدي. اسمع يا سيدي. طب روحي يا اختي روحي، خليتيني في يوم عرس ابني الوحيد افرح فيه، رحتي لفيت الكاميرا عليكي وعلى اخواتك. بينك الله يا اختي، انت روحي ضيعي وانت روح سوي حالك بتدور عليها وان شاء الله ما بتلاقيها. هذا حكي حبيبي تحكي لامك. الله عمركم ما اجيتوا، بس وين النقوط؟ تعالي تعالي. والله لو بقعد معك 1000 سنة ما بخلص حكي عنه، بس نقعد انا وياك بفهمك بفهمك، بس نقعد. يلا يا شباب كبسوا يا شباب كبسوا. وين المحروسة خلينا نشوفها؟ لا المحروسة بتشوفوها ان شاء الله بس تتم الصفقة. هاي جبت لكم واحد نخله اطول من حصة الرياضيات. شو رايك نوديك انت كمان تتمكيج؟ والله ما احنا عارفين على مين نحسبك انت الثاني. بلشت فقرة النكد، اشمعنى يعني هم عم بيعملوا حفلة تحديد جنس المولود وانا لا؟ يا زلمة عزرت علينا خلص. هو بيعرف حاله. You swim daddy؟ هو يا انا يا هو. يا غضب الله يا قاضي يا قاضينا. في شو بعديها بيجي؟